تروح العالم عني؟ انا عندي اليوم هرشات، اريد اجيب لي علاقة جهال، غير اطلع للسوق ابيع عليه. ها؟ لا الشرطة متحاربه، البقال متحارب، وين تروح انت؟ قل هذا بن بشر والعباس. البارحة انا خاسرة من جيبي واشتريها الي 4 دينار بن الي 500، اما ما تصير والله. هي هاي الدولة سوي لنا مكان نبيع نستمتع صدق، لولا هذا مكان للسمك، الخضروات، الغيرة. هاي الدولة، مو الدولة متحاربه على خبزتك وياك. يعني هسه شيلوكم ما يخلوهم؟ شيلونا ما يخلونا. بالعباس البارحة طشت على راسي وافتر ومنا لليل والله، وانا قضيت ذبيت بالحاويه ورحت وقادت 220 لابو السمك. شو اسوي؟ ما تقولي لي ما البعنا طلعت لغاد للشارع، قال طب دقيت عم طول اتفقي وطول دبكم هم افتر واخذ 1.5 مليون. انت مثلا جايبتكم خطيه، انت ما يصير تقطعون رزقنا برزق العالم. والله كل من محتار بروحه، انت مثل ما تفكر بعائلتك انا هم افكر بعائلتي.